فاش كنت كن partager معكم القرى الاسبانية وكتقولوا لي هاد القرى هذه شبه مهجوره، او اللي كيقولوا لي هاد القرى هذه ما ساكن فيها حتى واحد، فيها الاشباح، فيها هذه، كنقول لكم يا ودي راه في الصيف كتكون عامرة بواحد العدد السياح اللي ما تصوروش. هاد القرى الاسبانية راه كيخدموا مزيان مع السياح في الصيف، راه غير صبروا غادي تشوفوا في الصيف. وانا كنت مواعدكم ان في الصيف غادي ن partager معكم هذه من هاد النهار هاد الفيديو، ماشي بمدة طويلة، غير هاد النهار هذا، وهذه غير واحد الجهة كي كنقول حنا غير واحد الجهة. اما القرى هذه غير وحده، اما القرى الاخرى يقدر يكون اكثر واكثر. يعني في الصيف راه كيدوبلو، كيرجعوا الناس واحبابهم والديهم حفادهم كلشي، والسياح عاوتاني كيجيو. داكشي علاش هاد القرى هذه كتنتعش في الصيف بزاف، وكتكون فيها يعني الناس كتحرك حتى ماديا، كتحرك في الصيف. فهاد النهار بما انه وصلني هاد المقطع هاد النهار، حبيت ن partager معكم باش تشوفوا هاد القرية هذه، لان هذه كنت قلتوا لي عليها هاد القرية هذه.